Salam alaikum, c'est Sam de SB Cars. Cette la vidéo غادي نبريزونطو لكم une voiture très spéciale. C'est une Audi A6 mais فيها un kit A6 جا سبيسيال بالبزاف. دونك ديزاين تاع برا قعدوهم الأسيس شغل جايه A6 من الانتيريور في لاريير في كل شيء ابار ديفيرونس تاعهم في لو موتور. مام لو سون تاعها جاي شباب بزاف دوك نوريكم. مي قبل ما نبدو لا فيديو ما تنساوش ديرونا لايك ابونو في لاشين سورتو تبارطاجوها مع صحابكم باش تعاونونا نصنعوا لكم كونتنت باسكو رانا نديرو 2 فيديو بار سيمين تما راهي تغبنا شويه. وبيان سور كيما قلت لكم اللي عنده ان شوروم ولا لوكاسيون دو فواتور ولا ان بارتيكولي عنده فواتور وباغيين ندير لها ريفيو كونتاكتيني في الانستغرام اللي هو sbcars31 ولا بار جيميل غادي تافيش لكم هنا في ليكرون ولا تلقاوها تحت في الديسكريبسيون. وان غرون ميرسي البروبريو تاع لا فواتور اللي عطانا نديرو لها ريفيو. لا كونفيونس اوتو جاي في ميلينيوم كيما راكم تشوفوا. دوك نخلي لكم لو نيميرو لي ديتاي تحت في لا ديسكريبسيون. بون في هاد لا فيديو غادي ندير لكم لمحه صغيره على الاودي اس6 ليستوار تاعها من اللي بدات حتى لدروك. ندير لكم ان تور على الاكستيريور نيكسبليك لكم شنو مبدلين فيها، نهضروا شويه على لي زوبسيون اللي في الانتيريور، نشوفوا لو كورش على الفيديتو لو موتور لا بويسونس تاعه وبيان سور ندير لكم ان ستارت اب ونسمعوكم شويه ريفس تاعها. اي بو لو بري تاع هاد لا فواتور غادي نخلي لكم النيميرو تاع مولاها تحت في لا ديسكريبسيون ولا غادي تافيش هنا في ليكرون. عيطوا له وسقسوه. في اللمحه التاريخيه بحرت لي ندير لكم على الاودي A6 ولا A6. دونك خممت نديرهم لكم في زوج باسكو بريس كيف كاينين ديفيرونس غير في الموتور بيناتهم وشويه في الديزاين اكستيريور. لي دو خرجوا في اني واحده في 1994. هي ماشي خرجت في 1994 مي لا نوميناسيون تاعها A6 ولات في 1994 باسكو من قبل كانت معروفه باسم اودي 100 اودي 100. لي موديل C1 C2 C3 والسي 4 لي برودكسيون تاعها كملت في 1994 وكي خرجت الفيس ليفت تاع السي 4 اودي 100 ردوا لها النوميناسيون تاعها A6. والاودي A6 لونسات مع الA6 في اني واحده في 1994 واللي كان فيها 3 موتور. الA6 نورمال فيه 2 لتر دو 5 سيلندر افيك توربو ديفلوبي 230 شوفو والزوجه فيها موتور 4 لتر دو V8 32 فالف دونك في كل سيلندر كاين 4 فالف وديفلوبي 290 شوفو. والتروازيام سي ان S6 بلس ماشي جالاكسي S6 بلس. ثاني فيها موتور 4 لتر دو V8 مي ديفلوبي 326 شوفو مي ما صنعوش منها بزاف غير 952 حبه. وفي 1997 خرجت لا فاز دو سي 5 والاسيس تاعها بانت موديل كواترو في 1999 دوك موراها بعامين واللي فيها 4 ليت دو في 8 ديفلوبي 340 شوفو. وموراها ب7 سنين خرجت لا فاز 3 سي 6 لي فريمون داروا بيك ستيب من جهه الديزاين تاعها ودات جائزه افضل سياره في العالم في 2005. والاس 6 سي 6 خرجت في 2006 بان موتور بويسون بالبزاف وكان فيها 5 لتر دو في 10 واه في 10 40 فالف يديفلوبي 435 شوفو. باغي نزيد نهضر لكم على الاراسيس تاعها اللي فيها ان في 6 توين تيربو ماشي في 6 سامبل مي قلت حتى ندبروا اراسيس ان شاء الله وندير لكم لي صور تاعها سي ميو. بصح في 10 توين تيربو حاجه ماشي سهله اخوتي. راني دبرت لكم فيديو فيه ستارت اب تاعها. حس الله يبارك. اللي عنده حبه كيما هذه غير يدير فينا بليزير جيبها لنا فوتوها في لاشين لا بغيتو زعما. نولو لافاز لي مور سي 6 اللي هي سي 7 بانت في 2011. قال لك نبدل كاع على لافاز اللي قبلها مي ما دات والو باسكو في عامها كان بزاف دي موديل شابين وكانت كاينه كونكورونس كبيره. واللي 3 برومي في هذاك العام في الافضل سياره في العالم كانت نيسان ليف والاودي A8 كبيره والبي ام دبليو سيري 5. المهم والاس سي 7 خرجت موراها بعام في
2012 اللي جات بان موتور تي اف اس اي 4 لتر في 8 بي توربو، ميم موتور مع الاودي اس 7 اللي ديفلوبي 420 شوفو، والفيس ليفت تاعها في 2015 ردوه 450 شوفو. وقبل 2 زون في 2018 خرجت السي 8 لافاز 5 صبرت شي دقيقه انا عاد حسب رانا عاد في 2020 دونك 3 زون ماشي 2 زون. المهم اللي جات بان ديزاين شباب بزاف، سيرتو لي ترتوش اللي زادوهم في لي فو تاعها افون اريير، هذاك الجو تاع كي تشعلها طفيها. انا بيرسونالمون لي فو تاع السي 8 يعجبوني بالبزاف. ومورا بعام خرجت الاسيست في 2019 اللي كانت لا بروميير اسيست اللي فيها موتور ديازل مي غير في المارشي اوروبيان، اللي فيها 3 لتر في 6 افيك توربو ديفلوبي 349 شوفو. وبرا على المارشي اوروبيان كان موتور ايسونس اللي فيه 2 لتر 9 في 6 مي توين توربو يديفلوبي 444 شوفو باسكو فيها ان كومبريسور الكتريك فيه 44 فولت على بها زايده بالبزاف على الموتور ديازل. واللي غادي نبريزونطوها لكم اليوم سي اون اودي اسيس سي 8 افيك ان كيت اسيس. مي قبل ما نبدو الريفيو خلونا في الكومنتار كي دايره فاز اللي تعجبكم. انا بيرسونالمون الموتور تاع لافاز 3 سي 6 فيه برويش باب بزاف باسكو في لي نوفو موديل راهم يديروا سوفت ليميتر دونك غادي ما تسمع والو في الحاس تاعها ما تبقاش تفوت فوق 3000 تور. وكما قلت لكم لي فو تاع لافاز 5 سي 8 تعجبوني بالبزاف. بون نبدو بلارير تاع لا فواتور. حاجه الاولى اللي غادي ترماركيها بيان سور لو باج اس 6 جايبه نوار باسكو فيها باك نوار دونك لا بليبار تاع لي ديتاي جو بنوار كيما لو باج اس 6 لوغو اودي لي سورتي دي شابمون دونك يعطوها ان لوك اغريسيف وسبورتيف. هاد لابار جايه سبيسيال بالموديل A6 في لافاز 5 بيان سور، شغل جايه خارجه من الفو دروا رايحه حتى الفو غوش. عندك هنا دي فولاد بيان سور ديناميك يديروا ان جو كي تنوض وتعاود طفي لا فواتور. شغل هاد لاتوج عجبتني بالبزاف في لافاز 5. فيها 4 سورتي دي شابمون مي فيك اودي مهابي تاع فيك اكزوست خادمينهم شابين وكاع ما دايرينهم فيك بيزار جايين اودي بيزار. عندك هنا لابول داطلاج. بون هاد لو بتي ديفيزور جاي فيك تاني جوست ان ديزاين. ها وين جايه لا كاميرا دريكول اي نورمالمون هذا هو لاريير. ماتنون نروحو للسايت على فواتور. عندك دي بنو 21 بوس بالغري جايين كبار بالبزاف. عندنا دي كونتور تاع لي فيتر جايين بالكروم تاني ماشي بالنوار. كو جاو بالنوار يزيدو يردوها اغريسيف بالبزاف. البريك كاليبرز جايين بالروج. وعندنا في لافون دي فولات بيان سور جايين شابين بالبزاف فيهم هاد لي تري هنايا شغل هاد لاتوش شابه بالبزاف. عندك غير تشوفها في الريتروفيزور ما تبغيش توخر عليه باسكو لافات فيه دارلك ابل دو فا غادي تحس الرعد ضربك. صح هنا تحت عندك لي فوزون تريدر كيما العاده حاضرين معانا. كونتور تاع لا كالوندر افون جاي بالكروم توجور لو لوغو بالنوار مي لو باج اسيس تاع لافون جاي بالكروم ماشي بالنوار كيما تاع لاريير ما على باليش علاش. جايه طويله بالبزاف فيها 4 متر 94 بريسك ميم لونغور مع المرسيدس جي ال. بون اللي ما تفرجش الريفيو تاعي تاع المرسيدس جي ال 300 دي غادي نخليه لكم الفوق ولا تلقاوها تحت في لا ديسكريبسيون. اي سي بون هذا هو الاكستيريور. بون خلونا في لي كومونتير كي داير ديزاين تاع الاكستيريور اللي يعجبكم باسكو في لي ميم كاتيجوري عندك الاودي A6 ولا بي ام دبليو 5 سيريز ولا المرسيدس اي كلاس. انا بيرسونالمون تعجبني البي ام دبليو 5 سيريز شغل الديزاين تاعها شباب بالبزاف. فوالا لا كلي جا بالنوار والكروم. عندك هنا البوطون لوك هنا تحت باش تحل لو كوف وهذه تاع الانلوك باينه. وعندك هنا تحت كاع لوغو اودي. بيان سور فيها لوبسيون كيليس دونك كي تكون مبلع على فواتير بلا ما تخرج مفتاح وتحلها منها غير دير يدك هنايا تنحل لا فواتير وباش تبلعها تفوت باك على الديتيكتور. بون فيها لوبسيون سوفت كلوز دونك غير تحط الباب هكا وحده يعاود يتبلع. فوالا عندك في الباب هنا اون ماتير سوليد بالنوار وهنا تحت هذا التريم جاي بالالومنيوم مام هنا جاي بالالو وهاد لابارتي جاي بلا الكونطارا ماتير شابه بالبزاف. هادي تاع لي ميموار دي سياج. عندك هنا بوطون لوك اي ان لوك. لي بواني جايين بالكروم. لي كات فيتر الكتريك بيان سور. هنا عندك باتريك لي ريتروفيزور تاعك. هادي تاع ديفروست. هاد لو بوطون بتحل لو كوف. هنا باتريك لي لوميير تاعك. عندك هادي بتحل الكابو. دي سياج الكتريك بيان سور جايين سبور سيغلي اس جايين كاع بالكوير وفي هاد لابارتي جايين بهاد الموتيف هنايا جايين شابين بالبزاف الله يبارك. عندك ان رابيل اس هنايا. فوالا لو فولون جاي كاع اون كوير فيه هاد لابارتي جايه بيرفوري هنايا فيه دي كوموند بيان سور. بون هنايا عندك دي راكورسي لا كوموند فوكاليتو وهاد لابارتي بتكونترول بيها الفيرتوال كوكبيت سيغلي اس هنايا وجاي بلا من تحت جاي شباب بالبزاف فولون تاعها فيه دي باليت جايين بالكروم. فوالا لا بوات فيتاس فيها 7 رابور استرونيك هذه ماشي تيبترونيك باسكو كاين دي موديل فيهم تيبترونيك وكاين فيهم استرونيك. عندك هنا لو بوطون فران امان هذه تاع لوتو هولد باسكو كاين دي موديل اللي يكتبوا فيهم اوتو هولد ولا اوتو اش
ولا يديروا هاد الاف في دويره اونتر بارونتيز. عندك هنا بتي اسباس وين تحط المفتاح تاعك، فيها دوبل اكرون في لا كونسول سنترال اللي جاي الفوق تاع السيستم امامي واللي جاي تحت باش تريغلي به كليماتيزاسيون لي شاش شونفون اي تو. دوك نديرو كونتاكت نوريكم كاع شافيه. عندك هنا اكودوار فيها ان ستوراج تحت، عندك وين تحط التليفون تاعك ومن فيها وايرلس شارجينغ. عندك هنا وين دير لا كارت سيم اس دي كارد، وثاني عندك دو بور يو اس بي. ماتنون نديرو كونتاكت، فيها الامبيانت لايتينغ بيان سور، ها لي زيكرون كيشعلو كيما قلت لكم، تحتاني بتريغلي كليماتيزاسيون والفوقاني تاع السيستم امامي. فوالا فيرتوال كوكبيت تاعها كي داير، تبدل لا فيو بهذا البوطون نا فيو، تنجم دير ماب بلان ايكرون ولا تخرج لي ديتاي تاع لا فواتور كيما الكونسوماسيون دو كوندكتور، بلاكا تاع لا فيتيس اللي راك في الطريق فيها. باغ اكزومبل كان بلاكا 50 افيشي لك هنا بلاكا 50. فيها بزاف تاع لي زانفورماسيون تاع لا فواتور، البريسيون دو بنو، شحال باقي لك ليسونس، عندك من ناتور مينو تاع لا فيتاس اي تو. وفي السيستم امامي درايف سيلينغ فيها 5 مود: افيشنسي، كونفور، اوتو، ديناميك و انديفيدويال. تنجم تريغلي فيه لا بروبولسيون لا ديريكسيون، اسكو ديرها سبورتيف ولا ايكيليبري. فوالا لي كولور اللي فيها ليكليراج دومبيونس عطيناهم دي نو، ما دايرينهمش دي كولور. كيما هادي سولار جايه اورانج، عندك تاني جون، بلون، بلو. وفيها هنا باه تريغلي لانتونسيتي تاعها، دونك تزيد لها ولا تنقص لها. وبيان سور سيستم امامي فيه صوالح لي باينين، لا نافيغاسيون، ميديا، تليفون، راديو اي تو. وفي هاد ليكرون تريغلي لا تمبيراتور، فيها كليماتيزاسيون فور زون، عندك هادي تاع لي سياج شوفون، كاع الكونترول تاع كليماتيزاسيون جايين في هاد ليكرون. عندك وين راها خازنه لوطو ستارت ان ستوب. اي سي بون، هذا هو لافون تاع لا فواتور. ماتنو دوك نديرها في بوزيسيون لي نسوق بها انايا ونوريكم شحال كاين اسباس موراها. بون في لو نيروم عندك اسباس واسع بزاف، ما تبقى تكسر تكرعيك. في الهادروم تاني عندك اسباس الله يبارك. بون انا فيها ام 77 مي كاباب تجيب واحد فيه 2 متر 2 متر 50 ريحه لازم تكسلها. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. فيها دور بنز واسعين كيما تاع لافون تاني. فيها ان بتي افيشاج تاع كليماتيزاسيون هنا باسكو كيما قلت لكم فور زون، دونك تنجم تريغلي التمبيراتور ما بين كوتي شوفير والباساجي. في لاريير كل كوتي عنده التمبيراتور تاعه، صاحب هاد لي بوطون تنجم تريغلي التمبيراتور والفان سبيد. عندك هنا البريز 12 فولت. فوالا لافي تاعك تكون مريح في لاريير. اي سي بون، هذا هو الانتيريور تاع الاودي اسيس. ماتنا نروحو نشوفو ليسباس تاع الكوفر. تحلاه يا تحلاه من الانتيريور من هذيك البوطون اللي وريتها لكم، ولا من لاكلي تدرك عليها دو فوا ينحل، ولا ديريكت منا جاي الكتريك بيان سور تبلع من هاد البوطون اللي جاي هنايا. جاي واسع بزاف الله يبارك، فيه 530 لتر. عندك هنايا بتي اسباس وين تحط صوالح حيتو. فيه اوبسيون مليحه تاني نسيت باش نقول لكم كي تحلها بها ولا تبلع بها تاني. فيه جيست دو بيي، دونك تفوت كراعك تحت لا فواتور وعاود تتبلع لا فواتور، دونك تكون درافت صوالح وكاع ما تبقاش تجبد الكلي باش ما تحط كاع صوالحك، ولا غير تفوت كراعك من تحت يحلك لو كوفر. اي فوالا. فوالا لو موتور راه فيه بزاف صوالح زياده، هادو كاع زايدينهم مع الكيت بيان سور. فيه 4 سيلندر 2 لتر ديزل افيك توربو. بهاد لو كيت راه ديفلوبي نورمالمون 286 شوفو اي 620 نيوتن متر دو كوب. شغل بويسون بالبزاف بارابور للستوك، نورمالمون ستوك فيه 240 شوفو. اي فوالا هذا هو الموتور. ماتنون نديرلكم ستارت اب وشويه راه تاع باويه راكم تقرعوا فيها. فوالا خوتي راكم تسمعوا في الحس. سي بون صاي استمتعت شويه بالحس. بون فيها ساوند بوستر بيان سور هادي، دونك هذا الصون ماشي دوريجين تاعها باسكو هاد ساوند بوستر جاي كي امبليفيكاتور يزيد امبليفي الصون تاع الموتور باش تسمع غايب، باسكو هذا موتور ديزل دونك ما غاديش يخرج لك حس شباب كيما تاع الار اس 6. وان شاء الله لقينا عن ار اس 6 سي 8 نفوتو لكم فلاشين.
اي سي بون، وصلنا للفان تاع الفيديو خوتي. جيسبر كو تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا لنا لايك، تابونوا في لاشين، سورتو تبارطاجيوها مع اصحابكم. واللي ما عجباتهاش شي دير ديزلايك، مي بارطاجيها مع صحابه بالك تعجبهم. وبيان سور كيما قلت لكم في البدايه تاع الفيديو، اللي عندها شوروم ولا لوكاسيون دو فواتور ولا ان بارتيكولي عندها ان فواتور باغيين ندير لها ريفيو، يكونتاكتيني في الانستغرام اللي هو sbcars.31 ولا بار جيميل غادي تافيشا هنا في ليكرون ولا تلقاوها تحت في لا ديسكريبسيون. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله خوتي. تشاو.